أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. يا الله يا رحمن يا رحيم يا ملك يا رزاق يا قادر يا رزاق قل هو الله أحد يا رزاق. الحمد لله يا رزاق الحمد لله يا رزاق والله الصمد يا رزاق. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. حسبنا الله ونعم الوكيل ونعم المولى ونعم النصير. إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. يا الله يا رحمن يا رحيم يا ملك يا رزاق يا قادر يا رزاق قل هو الله أحد يا رزاق. الحمد لله يا رزاق الحمد لله يا رزاق والله الصمد يا رزاق. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. حسبنا الله ونعم الوكيل ونعم المولى ونعم النصير. إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. يا الله يا رحمن يا رحيم يا ملك يا رزاق يا قادر يا رزاق قل هو الله أحد يا رزاق. الحمد لله يا رزاق الحمد لله يا رزاق والله الصمد يا رزاق. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. حسبنا الله ونعم الوكيل ونعم المولى ونعم النصير. إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. يا الله يا رحمن يا رحيم يا ملك يا رزاق يا قادر يا رزاق قل هو الله أحد يا رزاق. الحمد لله يا رزاق الحمد لله يا رزاق والله الصمد يا رزاق. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. حسبنا الله ونعم الوكيل ونعم المولى ونعم النصير. إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. يا الله يا رحمن يا رحيم يا ملك يا رزاق يا قادر يا رزاق قل هو الله أحد يا رزاق. الحمد لله يا رزاق الحمد لله يا رزاق والله الصمد يا رزاق. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. حسبنا الله ونعم الوكيل ونعم المولى ونعم النصير. إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. يا الله يا رحمن يا رحيم يا ملك يا رزاق يا قادر يا رزاق قل هو الله أحد يا رزاق. الحمد لله يا رزاق الحمد لله يا رزاق والله الصمد يا رزاق. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. حسبنا الله ونعم الوكيل ونعم المولى ونعم النصير. إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. يا الله يا رحمن يا رحيم يا ملك يا رزاق يا قادر يا رزاق قل هو الله أحد يا رزاق. الحمد لله يا رزاق الحمد لله يا رزاق والله الصمد يا رزاق. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
حسبنا الله ونعم الوكيل ونعم المولى ونعم النصير